عسلامة. باش نعملو اليوم مع بعضنا كعابر متاع اللحم مفروم واللحم ستيك متاع دانت الاثنين مع بعضهم مخلطين، ونحطوهم في دبابز ونعقموهم على خاطر اولادي يحبوا هكاكا وريحتهم فاوحة وطيبين واقفين على زيتهم بالكدا بالكدا فيهم ريحة تهبل. نبداو مع بعضنا. نبداو الغسات نتاعنا باش طريف الستيك اللي خديته. غسلته مليح مليح، قصيته طروف صغار، نحيت الزيت الكل، حطيته يتنفخ شويه في شويه ماء وخل. بالطبيعه الزايد نتاعو باش يمشي ديشي مع الديشي للقطوسه بقدرة ربي. طرف الستيك بعد ما غسلته مليح مليح بالماء والخل ونظفته ورجلت الاموره باش نعديه نرحيه في الروبو باش يخرج كيما اللحم المفروم ان شاء الله. رحيت الستيك قلت له مرو لهنا باش نخلطه مع اللحم المفروم، على خاطر اولادي يحبوا الكعابر كان باللحم ستيك هذايا متاع الداند وانا ما نحبوش برشا، دونك نخلط معاه اللحم المفروم ونعملوا كعابر وبعد ما يفيقوش بيه ما يعرفوا كان بنين بنين يا ما بنين. باش نزيدوه شويه زيت، انا هنا باش نستعمل زيت زيتونه، باش نزيدوه شويه مورينجا مرحيه في بقعه نعناع مرحي، باش نزيدوه شويه هريسه عربي، شويه ملح وفلفل كحل وزعتر مرحي زيدا كيف كيف يتفوح مليح مليح، وشويه تابل وفلفل احمر وكركم. خلطوه مليح مليح ومن بعد نبداو نعملوه كعابر متوسطين اللي باش من بعد باش يكونوا في ليبار نتاعهم في الماكله. جبت شويه ثوم من الفريغو وما حبش مازال ما ذابش، معناها مازال كاسح شويه، نستنيه شويه يذوب ونزيد نعجنه مليح مليح في وسط الخليط هذيك ونبدا نعمل الكعابر. حضروا توا الكعابر نتاعنا كملنا كعبرناهم فاوحين، الريحه فاوحه على الاخر خاطر مفوحين بالكدا بالكدا ومريقلين مزيانين. حاولت اني نجيبهم الكل قد بعضهم، سخنت شويه زيت وباش نبدا نقليهم الكل ياخذوا وجه من الفرمه الاولانيه الفم الاولاني، ومن بعد نقلبهم للجهه الاخرى يتقليو مليح مليح يتبسموا اللي ياخذوا الوجه الكل بالداير الاحمر، ومن بعد نصب لهم شويه ماء ونخليهم يطيبوا في ماهم حتى لين يقفوا على زيتهم. قليو مليح مليح الكعبرات هاكم خذاو اللون من الوجهين الكل من الوجوه الكل. توا نزيدوهم شويه ماء سخون، نغموهم بالماء السخون خليهم يطيبوا شويه على رواحهم. على خاطر علاش نغموهم؟ خاطر فيهم اللحم البقري، معناها مش الكل ستيك وكها، وكان جا ستيك نحط شويه ماء خليهم يغلي ويقفوا على زيتهم، اما خاطر فيهم اللحم البقري ياخذ اكثر وقت من الستيك، دونك خليهم هكاكا نغموهم ونغطيهم بالكدا. تو وين الخطا نتاعو ومن بعد نرجع لكم. هيك طابت توا الكعابر وقفت على زيتها على الاخر هيك، نحطوها في دبوزه بالنار بعد ما عقمت دبوزه بالنار هيك مازالت سخونه، حطيت فيها الكعابر نتاعي وذي الباقي نتاعهم، هما لما حاله وقفوا على زيتهم اكثر من لازم شويه، اما فاوحين وبهين بالكدا بالكدا ويصبروا لي مليح مليح. جربوا وما تندموش.